ووصلت الساعة 2 بالليل إلى حوالي 3000 فرد، وحاولوا يحتكوا بعناصر التأمين بتاعت القوات المسلحة اللي موجودة في شارع الخليفة المأمون. وتطورت الأحداث إلى أن وصل إلى قرار باعتصام هؤلاء الشباب أمام جامعة عين شمس. ووقعت أحداث مؤسفة بين أهالي العباسية والمعتصمين في فجر يوم الأول من مايو، يوم الثلاث، نتيجة أن أهالي العباسية يقولوا أن هم متضررين من قطع الطرق والاعتداء على المساكن وعلى المتاجر. ونتيجة هذه الاشتباكات نتج عنها وفاة فرد وإصابة البعض. وتتالت الأحداث بعد كده برضو إلى أن الساعة 3 الفجر يوم 2/5 اللي هو الأربع حدثت اشتباكات أخرى ونتج عنها 7 وفيات وبعض المصابين. النهاردة الصبح في المستشفى أبلغت عن حالة وفاة أخرى، وبلغت حاليا الخسائر 9 وفيات للأسف الشديد، و168 مصاب موجود منهم حاليا في المستشفيات عدد 8. موضوع مؤسف جدا في ظرف دقيق جدا بتمر به البلاد. محاولات للوصول إلى شارع الخليفة المأمون وفي اتجاه وزارة الدفاع. أنا هنا عايز أشاور على بعض النقط، يعني اسمحوا لي قبل ما نتلقى الأسئلة، لأن الموضوع ده مهم جدا. عايزين نؤكد على حرص القوات المسلحة منذ بداية الأحداث، منذ نزول القوات المسلحة يوم 28 يناير سنة 2011 على عدم استخدام العنف ضد الشعب المصري. ودي عقيدة للقوات المسلحة ألا تستخدم العنف ضد الشعب، من مبدأ أن هذا الشعب، هذه القوات المسلحة ملك لهذا الشعب، وكفلنا حق التظاهر السلمي بحيث لا يضر بأي مصلحة ولا يقطع طريق ولا يؤثر على أي مرافق حيوية. وآثرنا في بعد تجارب مريرة أن نترك مسؤولية التأمين في مثل هذه الأحداث في ميدان التحرير وأيضا في العباسية إلى عناصر من الشباب المعتصم، درءا لحدوث أي مشاكل سواء مع القوات المسلحة أو مع الشرطة المدنية. وده اللي حصل فعلا في العباسية، وشكلوا لجان شعبية لحماية المعتصمين، وكانوا بيرتدوا زي معين مميز. احنا شايفين ان هذا الاعتصام في هذا المكان خطر. ليه؟ لأنه قريب من وزارة الدفاع وقريب من المنشآت العسكرية. نعلم جميعا خطورة تداعي وتطور الأحداث في هذه المنطقة الحساسة. وأيضا بيؤثر على الدراسة أو أثر على الدراسة في جامعة عين شمس وعلى مستشفى عين شمس التخصصي. وإن إحنا شايفين إن المكان المناسب